الو. الو، ها مغاد. ها طرشانه، اقول لك انت وين؟ انا ببيت سوسن صديقتي. ايش عندك رايحة؟ مو عندك شغل؟ تعالي. شوية واجي، ما اتاخر. ماشي ماشي، لا تاخرين. لا لا ما اتاخر. يلا يلا، مع السلامة. مع السلامة. ما اقدر اعيش بدونها والله. لا، اي منو؟ اني. انت منو؟ اني قمر مرتك. هاي شبيك مغاد؟ طرشانه؟ اي حبيبي. ماكو شيء ماكو شيء، هي شيء خزعبلات ماكو. صدق كذا راح اتخبل. الو. الو. الو طرشانه. ها مغاد. اقول لك انت بالغرفة لو بعد يم سوسن؟ ها شبيك مغاد؟ مو قلت لك يم سوسن؟ لا على بختك، لا لا لا، حد منو حكى وياي؟ ها؟ لا ما ادري اني قحيت، منو حكى وياي؟ منو حكى وياك؟ انت حكيت وياي انت. حبيبي بعدني ببيت سوسن، ايش بيك؟ ماشي ماشي، فتوى العين السحاي، ما صار بيه اسهال وبطني. يلا تعال. يلا ما اتاخر. مع السلامة. مع السلامة. والله راح اتخبل. طبعا بصراحة انا ما اقدر اعيش بدونها، ليش تعوفيني بوحدي؟ مو تدرين بيها اخاف. مغاد. هلا. هاي ليش عايف الباب مفتوح؟ انت منو؟ هاي شنو مغاد؟ انا زوجتك حبيبتك. لا تعال حكيت وياها. منو بالغرفة؟ منو بالغرفة؟ ما ادري، شوفي شوفي. راسي راح ينفجر والله راح ينفجر. هاي ايش بيك مغاد؟ خزعبلات ما اعرف. ماكو احد بالغرفة. لا تخبليني. روح افتح الباب شوف منو بالباب. هذا الجرس. والله راسي راح ينفجر والله. لا ثول حتى ثول. جيت يابا جيت. صدق كذب، ساعة أدق بالباب يا مغاد، كتني البرد ما تقول هاي مرتي حبيبتي، أنت مو تنتظرني. دقيقة دقيقة، أنت منو؟ مرتك حبيبتك مغاد. أنت قبل شوي مو طبيتي هنا بالغرفة وحكيتي وياي؟ أني؟ إيه؟ لا حبيبي هاي جيتي. لا يجوز خزعبلات. افتح الباب. صدق كذب مغاد، عايف الباب مفتوح، أدري أنت تحت بيت سوسن، كل شوية تعالي تعالي. أنت منو؟ هاي شبيك مغاد؟ مرتك حبيبتك. لا تخبليني. زين انت منو؟ مرتك حبيبتك مغاد. وذني اثنين جوا. يعني انتم انت.